الخدامه دي عشان تفتح تليفون صاحبه البيت وتسرقها بتطلع اللزقه وبتحطها على زرار الاسانسير وبتطلع تجري وبتستخبى على جنب، واول ما بتيجي البنت اللي عايزه تسرقها بتدوس على زرار الاسانسير، وبعد ما بتمشي بتجري وبتاخد اللزقه وبتقدر انها تاخد بصمه صباعها. ولما بيطلعوا فوق مراته بتتعب عشان حامل وبتدخل الحمام، وجوزها بيجيب عصايه وبيحطها على الباب عشان يحبسها وما تخرجش، وبتيجي البنت الخدامه وبتقول له انا جبت بصمتها، وبيكونوا بيعملوا كده عشان يفتحوا تليفونها ويسرقوها. وفعلا الخطه بتنجح وبيقدروا انهم يسحبوا كل فلوسها ال 50,000 دولار. وبيقول لها النهارده بعد ما مراتي تنام هنهرب انا وانتي، وبتقول له بس مراتك حامل، وبيقول لها مش مهم اهم حاجه الفلوس. وبالليل بقى بعد ما بيتاكد ان مراته نامت بياخد شنطه الهدوم وبيروح يهرب، بس الخدامه بتيجي وبتقول له انا فرحانه وعايزه احضنك، فبيكون غبي وبيحضنها وما يعرفش انها بتوقعه. واول ما بيحضنها بتطلع تليفونه وبتصوره وبيستغرب وبيقول انت بتعملي ايه، وبتصحى بقى مراته وبتقول في ايه. ساعتها الخدامه بتقرر انها تقول على كل حاجه عشان ندمانه على اللي عملته، وبتقول ان جوزي كان مرتبط بيا وسرق من تليفوني 50,000 دولار وكان ناوي يهرب. ومراته بتصدم من اللي سامعاه، والخدامه بتمسك تليفونه وبتقول انا كده رجعت الحق لاصحابه، وبيمشي من البيت بكرامته. ساعتها بتشكرها وبتقول عشان عملتك دي انت ليكي $100 مكافاه.